معلومة ترى، غير ان الحين هي جالسة تسوي نفسها متخبية لما تطلع العيادة، الذيل ما تحركه ترى ابدا، ما تحس فيه. مع اصابتها في الحادث ما تحس لا برجولها ولا بذيلها. فهي ليش تسوي كذا يا جماعة؟ الا ما تبغى تطلع للعيادة وخايفة، بس اطلع من الباب على طول تطلع من المكان. تعالي تعالي شوف، تهرب. وين تهربي؟ وين بتروحي؟ وين بتروحي؟ صيدك تعال خلينا نسلم عليك، يلا عشان بمشي.